أيام ما كان لسه في ناس ممكن تموت، مش لاجل لقمة ولاجل قوت، يعني زمان كان من زمان. المكان جوه العراق، صحراء على مد البصر، رملة بدون نقطة مطر، والكوف على رمية حجر من كربلاء. السين بيبدأ صوت نفس، مزيكا توحي بالقلق، دقات لقلب بينتفض، منظر لحبات العرق على جبهة من الشمس استوت. الكاميرا تعمل زوم اوت، السين بدأ. أصوات حوافر على الطريق، الصوت بيعلى ويقترب، في نقطة عشوف من بعيد، الزوم يزيد، يظهر بتاع 50 فرس من لبسهم، واضح بأن دول حرس من جيش يزيد. يغمس حصانه فينطلق زي الهوا، تلمح عينيهم العفارة جريته، تلمع عينيهم كله يجري ناحيته. مشهد مطاردة بدون أمل، خلفيته صوت طبل أفريقي اشتغل، ومفيش دقيقة بعدها كان سهم لحقه واتقتل. فيسيب حصانه ويتهبد، يمسك السهم بإيديه ويشوف شريط الفيلم كله قصاد عينيه. الشاشة تبهت لون ضباب علشان تجيبه بيفتكر، والذكريات دايما بتصحى لما نيجي نحتضر. كنا قصاد قصر الخليفة بالآلاف، من كل شارع في المدينة هتلاقيني، شيء مهول. ومهما أحكي أو أقول، اللي سمع طبعا ماهوش زي اللي شاف. كان هو جوه بيرتعش وزي منه حشيته، طوفان عمال يقترب والكل جاي في سكته، والكاميرا طايرة على الرؤوس مع صوت هتاف. الصورة تعمل فيد اوت، كل الملامح تختفي، الصورة ترجع، الإضاءة نور قمر، والمشاعل اللي باقية نورها قرب ينطفي، واللي فاضلين من الآلاف يتعدوا يمكن على الإيدين. معرفش لسه الغلطة فين، بس الحسين لازم خبط ما يفوت الأوان. خوفنا خلانا عبيد ملناش أمان، احنا مش قد اللي عاوز يعمله، وصوتنا النهاردة جنب صوته، وموتنا موته، وبكرة قدام الخليفة احنا اللي ممكن نقتله. صمت تام، بعده يبدأ صوت يبان، صوت لعزف حزيني جدا على الكمان. سين المظاهرة خلاص خلص، وسين العقاب واضح انه في اوله. الكاميرا فجأة تلتفت، جايبة شكل القصر كله من بعيد، زوم على الفرندا اللي طلع على الجنين. من وسط ضباط حشيته يظهر يزيد، زي اللي دبت روحه جواه من جديد، يكشف سنانه ويبتسم، وبسيفه بيشاور علينا. من غير ما ننطق كلمة واحدة، في ظرف لحظة افترقنا، كل واحد ودع الباقيين بنظرة وهو بيلف بحصانه، وانطلقنا كل واحد في اتجاه، كل واحد منا يجري وألف كلب صيد وراه. معرفش مين فينا اتصلب، مين انضرب، مين فينا بالمجنى احتمى، مين اللي من فوقها اترمى، أو حتى مين قتلوا العطش بعد ما تاه. كل الشوارع مصيدة وكل البيوت، الكوفة نايمة حتى من قبل العشاء، حطت صباعها في ودنها وسابتنا بره الباب نموت. الليل يفوت والحظ يلعب لعبته ويسيبني أعيش. الكاميرا قدام الحصان، الحركة ماشية بالبطيء، الكاميرا تعلى لفوق قوي، الصحراء تملى الكادر كله، والشمس في نهاية الطريق. على الظهر حسيت بالتعب، بطلت جري،
الشمس حامية وصدري من كتر العطش عمال يضيق، ريقي بحاول ابلعه مش لاقي ريق. حسيت ساعتها ان النهاية بتقترب، فنزلت من فوق الحصان، طبطبت على كتفه وسندت، وبنظرة بصيت للسما زي الغريب. الصورة تتثبت بتاع 4 ثواني، الصورة فجأة تجري بس بسرعة جدا مع صوت كأن حد بيسف الشريط. الصورة تثبت مرة تاني، جثة فوق الرمل نايمة، سهم راشق نفسه فيها زي شاهد من فوقيها. الكاميرا تبعد حبة حبة والإضاءة تنطفي، أصوات نيات ملو السمع، والكادر بيلم الوجع بعدين يقرر يختفي. صورة سودة للسما من غير نجوم، مع صوت هوا عمال يزوم فوق الرمال، قدام بعيد أشباح جمال، أصوات خفيفة للخيول. ينزل كبيرهم من على جناح الفرس ويلف كفه على اللجام، بعدين يقول الليلة دي نبات هنا، دقوا الخيام. ساعتين وكان الكل نام، يصحى في نص الليل لوحده من القلق. ابنه الصغير يسأله مالك؟ مفيش. هو احنا مش على الحق برضه؟ يبقى تفرق ايه نعيش؟ تلمع عيونه بدمعتين، يحضنوا دراع الحسين، والحضن دايما يختصر نص الكلام. يا رب مغلوب فانتصر، الظلم عمره في يوم مدام. بتفوت ساعات الليل أوام، الفجر يبدأ يوم جديد، وينكتب على الشاشة بالفونت العريض يوم كربلاء، آخر ساعات قبل المصير. والكاميرا تتسحب على السين الأخير قبل الختام. الكاميرا جايبة صقر طاير فوق بعيد، عمال يلف ويرسم دايرة مقفولة، وكأنه حاسس باللي هينقتل تحته، وإن الحسين على وش مذبحته، وإن الرمال تحتيه بالدم راح تشبع، وإن الهوا حواليه حبة وهيبقى تراب، وهيبقى هو وصحبته أغراب، وإن المدد مش جاي، مش هو ده عالمهم. اللي قالوا لك تيجي رجعوا في كلامهم. يا حسين هتيجي تموت لمين؟ ارجع. كل اللي جاي علشانهم تفدي وتناضل، راضيين يعيشوا عبيد. المشهد الفاضل هتموت في آخره وحيد. الشاشة تتفتح بالراحة على المشهد، الصورة سودة وتاريخ بيطلع ينكتب بأبيض. الزمان 20 ديسمبر، شهر ونكمل سنة على الثورة تقريبا. الوقت قبل الفجر، مكان أسفل إشارة عمر مكرم جنب الصينية تحديدا. ويخش آخر كادر في القصة على غفلة، فيد إن على الكريشندو والقفلة، أصوات هتاف وبتقطعوا أصوات بعيدة لسراين الإسعاف، وساعات قريبة لضرب نار. الكاميرا بتزوم على الهدوم الكاكي، والكادر فجأة فيه بشر ظهروا، صفين عساكر جيش مترصصين بالعرض، وبلاط رصيف الحي مخلوع ومتكسر. والراوي يبدأ حكايته وصوته متأثر. أمسك محمد مصطفى على الأرض وابكي وأنا بقلبه من كتفه على ظهره، ونشيله جري فشيله من باطه، وصوابعي حاسة بقلبه بيدقدق مع كل نبضة تخف نبضاته. كان دمه مش بينقط، دمه بيدلدق. قالوا الدكاترة بعدها اللي اتقطع شريان مهم. المهم لفينا وسطه بشال، وعقبال مجرينا للشارع ولقينا عربية، ولحد مستشفى الهلال، ولحد ما استلموه طقم النبطشية. كان هو متبرع بنص دمه للطريق.
وعرفنا بعديها بيومين إنه جه اتبرع بروحه للقضية، وإنه ساب لأصحابه في هدومه وصية. الكاميرا جايبة شاب بيغرق إيديه بالدم، وجايبة صاحبه معدي جنبه بيدمع، بيقول كلام ويعيده كأنه بيسمع. شيع صحابك من معركة بالليل، والصبح فرج دمهم للخلق، والأتوبيسات الناس الرايحة للأشغال. زعق بصوت رايح وبحشرجة في الحلق، واسكت عشان مبقاش فاضل كلام يتقال. الكاميرا ماشية بالبطيء جنب الصينية، الكاميرا ماشية بالبطيء فوق الطريق الأحمر، بتودع الواقفين في الكادر وبتطلع. واصحاب محمد لسه بيحوطوا الأمل بالطوب، زي ما يحوطوا قطر الشهيد المحتمل على الأرض. أفتح وسيط ورا إيه مكتوب، الكاميرا طايرة على الميدان من فوق، والصوت يرن لوحده في سما المنظر. إني رأيت اليوم الصورة من بره، قلت الحسين لسه هيموت كمان مرة. إني رأيت اليوم فيما يرى السائر إن الحسين ملموم فوق جثته عساكر بيدغدغوه بالشوم كل لما يجي يقوم، وإن البشر واقفة تبكي بدال مدحوش، وإن العلم مصفى من السمك والخرطوش، وإن الطريق مفروش بالدم للآخر. إني رأيت اليوم الدم على القايش، وإن الحسين إحنا مهما اتقتل عايش.